السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أم أحمد لتعليم الرندا والكروشي والوصفات. اليوم جيت نشارك معكم واحد الفيديو جديد اللي هو غنخدم معكم الرندا بالعقيق بجوج الألوان ديال العقيق، ونتمنىها تعجبكم وتطبقوها إن شاء الله. واللي ما شاركش في القناة يشارك باش يوصلوا كل جديد إن شاء الله. ونبداو على بركة الله. أنا شديت الخيط في هاد القنت، غنخدم في الثوب، غنخدم الغرزة الأولى، كنعاود نرجع كنخدم غرزة الزيادة في الثوب، كنعاود نخدمها ونجي لهاد الغرزة حتى هي نخدمها وغنشد في الثوب حتى هنا. غنديرو واحد الغرزة ديال الزيادة، غنجيب عقيقة غنخدم في هاد الغرزة ديال الزيادة، كنعاود نشد في الثوب، كنخدم غرزة ديال الزيادة اللي في الجنب، كنجي نخدم هنا غرزة، كنرجع كنجي نخدم في هاد غرزة الزيادة، كنشد في الثوب، كنخدم غرزة الزيادة، كنجيب عقيقة أخرى كنخدمها، كنشد في هاد الغرزة اللي في العقيقة، يعني كنقزو واحد الغرزة وكنخدمو الغرزة الثانية اللي في العقيقة. غنجيب عقيقة أخرى صافي، كنجي نخدم، كنفوت هاد الغرزة كنخدم في هاد غرزة الزيادة، صافي كنشد في الثوب، كنعاود ندير غرزة زيادة في الجنب، كنجي كنخدم على هاد العقيقات، كنخدم من ورا هاد العقيقة غرزة، كنجي لهاد غرزة الزيادة اللي في الجنب، كنشد في الثوب، كنخدم غرزة زيادة وكنجيب عقيقة أخرى كنخدمها، كنفوت هاد العين، كنجي لهاد العين اللي فوق العقيقة نخدم فيها، غنجيب تاني عقيقة أخرى كنخدم، نفوت هاد العين، كنجي لهاد العقيقة الثانية، كنفوت هاد العين، كنخدم في غرزة زيادة، كنزيد العقيقة الثالثة، صافي كنمشي كنشد في الثوب، تما غادي كنخدم على العقيق،
كنخدم من وراء العقيقة حتى هي عين. كنجي لهاد الغرزة ديال الزيادة اللي في الجنب، هذيك ما نساوهاش، خصنا ضروري نخدمو فيها. وكنجيو نخدمو في الثوب، كنزيدو غرزة الزيادة الثانية، كنجيبو عقيقة يعني سطر كنخدمو فيه عادي وسطر كنخدمو فيه العقيق. دابا هاد السطر غنتمو غاديين ونخدمو فيه العقيق ديالنا. كنجي نخدم في الثوب، كنخدم غرزة زيادة صافي. كنمشي هاد السطر كنخدمو عادي، ما كنخدمش بالعقيق. كنرجعو كنخدمو على العقيقات. كنكمل كنجي لهاد العين الاخيره وكنخدم في هاد غرزه الزياده اللي في الجنب. كنعاود نرجع نخدم وكنخدم غرزه زياده. دابا غنخدمو العقيق. صافي كنكمل هاد العقيقه الاخيره. كنجي لهاد غرزه الزياده كنخدم فيها. دابا غنثبت هنا هاد الخيط، غندفنو هنا في الثوب ونجيب خيط اخر نخدم به. صافي كنشد في هاد العين اللي خدمت هنا، كنعاود نخدم غرزة الزيادة.
كنجي لهاد العين اللي فتو وكنعاود نخدم ضربه اخرى في الثوب وندير غرزه زياده. دابا غنبداو نسدو هاد اللون هذا ديال العقيق، غنبداو بهاد اللون اخر. دابا كنبداو نسدو هاد الكوزه، غنفتحو حداها في جنبها كوزه اخرى بلون اخر. دابا كنجيب اللون الثاني كنخدم هاد غرزة الزيادة، كنشد في الثوب. ضروري كنخدمو هاد الغرزة اللي في الجنب كنزيدوها باش تتم غادية وكتسع لينا الكوزة ديالنا. نتمنى التصوير يكون واضح لكم. صافي كنجي لهاد العين هذه ضروري نخدموها ما نساوهاش، وكنخدمو في الثوب ضروري كنخدمو هاد غرزة الزيادة. دابا كنخدم بهاد اللون اللي بدينا به الكوزة. كنجيب عقيقة ثانية دابا كنستمر في العقيق الاخر. كنجيب عقيقة ثالثة وهنا غادي نجيب اللون الاخر باش تكونوا لينا 3 ديال العقيقات. دابا غنجي لهاد غرزة الزيادة اللي في الجنب كنخدم في الثوب. صافي كنعاود نرجع كنخدم هاد العقيق كله كنمشيو نخدموه. هاد كيما قلت لكم هاد السطر ما كنخدموش ملي كنرجعوا فيه، ما كنخدموش به العقيق، كنرجعوا السطر كنمشيو به خاوي والسطر كنرجعوا به كنديروا به العقيق.
صافي كنكمل هاد العين اللي في الجن، كنخدم هاد الغرزه اللي قلت لكم ديما ديال الزياده. صافي كنشد في الثوب. انا غنتوقف هنا باش ما نطولش الفيديو. نتمنىكم ان شاء الله بالنسبه للمبتدئات طبقوها ونكون خفيفه على قلوبكم، ويكون الشرح ديالي مبسط لكم ان شاء الله. وغادي نكمل لكم فيديو اخر باش نكملوا الزواقه ان شاء الله، ونكملوا هاد الغوزه باش نمشيو ان شاء الله، باش ما نبقاوش نزيدوا من الجناب هاد الغرز ديال الجناب. ونتمنىكم تبارطاجيو القناه ديالي مع الاهل والاصدقاء والاحباب، وفضلا وليس امرا، واللي ما اشتركش يشترك باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. ونتمنى صيامكم مقبول ان شاء الله، وتدخل عليكم عواشر مبروكه ان شاء الله، والله يجعل ربي يزعينا هذا الوباء يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.